شكرا جزيلا عباس، ما قصرت ويانا، صاحب فضل ما ننساك، كل شدة ما تنسانا، كل شدة ما تنساك، بالحب إلك هالخدام كل من يمثل دوره، بالحب إلك هالخدام كل من يمثل دوره، واحد كتب يا عباس، واحد رسم لك صورة، واحد رسم للغذتك حب حسين، للغذتك حب حسين، مطمنة ومسرورة، مشكورة أمك عباس جاب